شيف اسكندراني. معانا مها مرعي النهارده وهتقدم لنا اكلات جميله. نتمنى ان حضراتكم تسعدوا معانا النهارده. البسطيله دي اكله مغربيه، حاجه كده المكونات بتاعتها هنعرفها. مرحبا بك يا مها. اهلا بك يا اميره. كلها دسمه بس بألف هنا وشفا. ناخد حته صغيره ونمشي شويه. مساء الخير على حضراتكم وبرحب بيكم، ودايما ببقى سعيده جدا في لقائي معاكم. ان شاء الله هنعمل كده اطباق متنوعه كده من باب التغيير، من كل بلد اكله كده كل وقت والتاني، واتصالاتكم التليفونيه بتسعدنا لو عايزين اي صنف نعمله. النهارده هنعمل طبق او صنف مشهور قوي في المغرب، بس الحقيقه هو اسمه صينيه البسطيله. الحقيقه هو مش كده بالظبط في المغرب، لان اخواتنا في المغرب بيحطوا سكر مع حادق، يعني بيعملوا طبقه سكر، بيحطوا طبقه سكر بالظبط، سكر بودره، وبيحطوا طبقه لوز، وبعدين بيجوا على الوش بيحطوا قرفه مع سكر بودره. احنا عدلنا في الصنف ده شويه على اساس يبقى له المذاق المصري الجميل، فهنحط بدل السكر بنحط طبعا الحاجات اللي هي ملح وفلفل، وبنستبعد خالص المكسرات على اساس ان هي غاليه، او اللي عايز يحط طبعا مفيش مانع. احنا معانا السوداني، على فكره السوداني كمان جميل جدا مع الاكله دي، جلاش وفراخ وبيض وكزبره ومكونات جميله. عشان بس ما معناش بوتاجاز النهارده، هقول لحضراتكم نركز بس في الخطوات لان هي سهله قوي وطعمها رائع. نبتدي مع بعض بسم الله الرحمن الرحيم. نقول ايه المقادير. معانا فرخه، والفرخه مغسوله ومتنضفه، ملح والفلفل والملح والبصل والدقيق، وبحط معلقه خل معاها في الاخر بتكسر الزفاره وبتساعدها في السوى بسرعه. وباخد معلقتين من السمنه، 2 بصله مبشوره، كزبره، حزمه من الكزبره بقطفها زي الملوخيه بستبعد العيدان الناشفه اللي فيها، وحزمه من البقدونس، و4 بيضات، وده الجديد كمان وهتبقى طعمها رائع. 4 بيضات، وسوداني او لوز حسب الرغبه. وبناخد بقى مجموعه التوابل الجميله بتاعتنا. معانا ملح وفلفل وتوابل وقرفه. القرفه اساسيه قوي في الصنف ده. وتوم، دول فصين توم مفريين. وبعدين عايزه اقول لحضرتك خلطه الورق اللورا مع المستكه والحبهان. شايفين حضراتكم انا حاطه هنا 3 فصوص مستكه مع الحبهان، لازم نفتحه. الخلطه دي رائعه، بتدي طعم جميل جدا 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 لاي حاجه فيها زفاره، بتشيلها وبتدي طعم رائع. بناء على طلب اللي في الكنترول بيقولوا لك عيدي تاني المكونات علشان نقول المقادير تاني. نقول المقادير. هنقول معانا فرخه كامله بعضمها مغسوله، وبغسلها كويس بالملح والدقيق، وبزود عليها كمان معلقه خل عشان تساعدها في السوى، معلقتين من السمنه، 2 بصله مبشوره، حزمه من الكزبره الخضراء، وحزمه من البقدونس، و4 بيضات، وسوداني حوالي نص كوبايه او لوز حسب الرغبه، ملح وفلفل وتوابل وقرفه، الثوم فصين مفريين من الثوم، وورق لورا وحبهان ومستكه. واكيد طبعا ما دام الصنف بالجلاش هيبقى نص كيلو من الجلاش. بنبتدي مع بعض بنعمل ايه. هقول لحضراتكم احنا خطواتنا ايه، وهنتخيل ان معانا على النار الخطوات اللي هنعملها دي. انا بجيب الفرخه بتاعتي بعضمها اللي انا غسلتها كويس، بحط معاها معلقتين من السمنه، كل ده على يعني برفع كل الخليط ده على النار كده. تمام. حطينا السمنه، هنحط البصل. ادي البصل، دول بصلتين مبشورين. اتفضلي دي مش هنحتاجها. ومعانا هنا الثوم، كل ده على الفرخه. وبعدين ادي البقدونس اللي انا مقطفاه زي الملوخيه. اخواتنا في المغرب الكزبره الخضراء يعني قاسم اساسي مشترك في معظم اكلاتهم. يبقى ادي البقدونس وادي الكزبره، دي بتدي ريحه، يعني نفسي حضراتكم تجربوه كنوع من التغيير. احنا كلنا في مصر عارفين الجلاش، بس دي طريقه جديده قوي. طيب احنا دلوقتي هنحط معاهم اللورا، ورق اللورا، وال3 فصوص المستكه. ما تنسوش المستكه، صدقوني هيفرق قوي قوي في ريحه الزفاره، هتروح تماما. الحبهان
برضو هحط مثلا 3 فصوص بس لازم افتحهم، ما احطهاش وهي مقفوله اهي كده، عشان البذور السوداء دي بتنزل تدي نكهه رائعه. انا عايزه اقول ملاحظه على فكره، بذور السودا دي بتاعت الحبهان عن تجربه حقيقي، لو واحد واكل اكله دسمه وخد البذور دي مضغها بتهضم بشكل غير طبيعي والله. جربوها لو اكله دسمه البذور السودا دي مضغتها بتاعت واحده حبهان او 2 بتهضم الاكل بصوره جميله جدا. تمام. ادي كده الحبهان هنحطه بعد ما فتحناه اهو، ولسه فاضل لنا التوابل الجميله بتاعتنا. اهم حاجه انت قلتي القاسم المشترك القرفه. القرفه والكزبره. ايوه بالظبط، عشان كده المطبخ المغربي كمان جميل قوي. ادي الملح وادي الفلفل وادي خلطه التوابل ومعلقه كده حلوه، معلقه صغيره من خلطه التوابل دي يعني. لا ده انا بعملها في البيت، وعايزه اقول لحضراتكم على الخلطه دي اول ما نخلص ورقه وقلم يا ريت تحضروها لان الخلطه دي رائعه. نعمل بقى مع بعض الخلطه دي. دول انا خلطتهم بالظبط كده. بصوا حضراتكم بقى، انا الخليط اللي عملته ده هرفعه على النار، على النار المفروض يتحط بس حلة. نار هاديه. ايوه في حله على نار هاديه جدا، بسيبه حوالي من 40 ل 45 دقيقه. اعرف من واغطيها طبعا انا مش حاطه ميه. حضراتكم هتلاقوا الفرخه بقت حواليها صوص. الصوص جه منين؟ من البقدونس والكزبره والسوى بتاع الفرخه، بقى طعم رائع جدا جدا. بعد 40 او 45 دقيقه بس بوطي النار يا ماما جدا لازم، والا مش هتستوي. هي لازم تنزل الميه وكل المكونات تنزلها. بصوا بقى حضراتكم بعد 40 او 45 دقيقه هعمل ايه؟ هلاقي الفرخه استوت، اشيل الفرخه خالص من الصوص، احطها في طبق على جنب واسيب الصوص ده يبرد. على ما يبرد انا همسك الفرخه دي افصصها، يبقى اصبح عندي في الحله الصوص والمكونات اللي عندي دي موجوده. وشلت الفرخه اللي استوت حطيتها في طبق، فصصت الفرخه حتت صغيره على بال ما الخليط الصوص ده يبرد. طب بعد ما يبرد بكسر عليه 4 بيضات على الصوص بس، على الصوص بس. سبته يبرد وفصصت الفرخه على جنب، الصوص باخد اكسر عليه 4 بيضات، وما دام حطيت بيض يبقى على طول فلفل عشان يكسر زفرته. مظبوط كده. هحطهم على النار عشان اسوي البيض. يبقى الصوص ده حطيت عليه ال4 بيضات وعلى النار اقلب شويه حوالي 10 دقائق على نار هاديه قوي. هلاقي المكونات كلها، اصل البيض ماده رابطه. البيض ماده رابطه، فهلاقي الصوص ده بعد ما كان يعني سائل مسك شويه. ما تزودوش من 5 ل 7 دقائق كده على بال ما البيض يستوي. ساعتها بقى اروح ضايفه الفراخ اللي انا كنت مفصصاها على جنب. يعني اتمنى ان الخطوات تكون واضحه والا اعيد تاني على الخليط نفسه. ايوه بالظبط. طيب فعجاله بقى يا هنقول احنا عملنا ايه. رفعنا الخليط ده كله على النار هاديه 40 او 45 دقيقه. نزل الصوص. بعد ما نزل الصوص هشيل الفرخه اللي هي استوت، احطها على جنب. في الوقت اللي الصوص بيبرد فيه هفصصها. الصوص برد، هزود عليه 4 بيضات وشويه فلفل، وبعدين اقلبه على النار عشان طبعا البيض الني ده يستوي على نار هاديه في النار هاديه حوالي 5 ل 7 دقائق. بعد ما الصوص استوى وبالبيض اللي فيه حوالي 5 دقائق اضيف له بقى الفراخ اللي كانت استوت. هيدي المنظر ده. عايزه حضراتكم تشوفوا معايا ده منظر الخليط اللي هو كان في الاصل ده. طب ورينا كده. واضفت له 4 بيضات. اتفضل. دي بقى خليط عباره عن الصوص اللي حطيت عليه البيض ال4 بيضات واللي حطيت عليه الفراخ المستويه. بقى هو ده الشكل الحشوه بتاعتي. يعني دي الحشوه اللي انا هحشي بيها الجلاش. ايوه اصبحت العمليه دلوقتي سهله وخلاص. حاضر عشان الوقت كمان علشان لسه الرز بلبن. طيب انا دي برضو الخلطه بتاعتي اهي. فكره جميله اهي الفراخ دي طعمها رائع بجد. طعمها انا كلتها في المغرب بس كلتها بالاسلوب بتاعهم. طبعا هم افاضل واخواتنا وعلى عيننا وعلى راسنا، بس انا ما استساغتش السكر. لا انا ما استساغتش السكر البودره. فالطريقه دي جميله لمذاقنا احنا كمصريين. ايوه احنا بنحب الحرش، الحاجه الحرش. احنا مش متعودين نحط سكر بودره في الاكل. طبعا الجلاش ما تاكلوش عشان بس تحافظوا على القوام. عشان هي بس اميره بتحب تعكسني، لكن خليكم معايا. هي اميره ذوق وربنا يكرمها. بصوا بقى حضراتكم هقول لكم على نصيحه. النص كيلو جلاش كتير قوي، ما اعملوش على مره واحده، اقسمه على صينيتين. ليه؟ لان من جوه هيبقى مش مستوي كويس. طيب هاخد كده، استبعد بقى المعلقه دي، وناخد السمنه بدهن القاع.
خلي لفه الجلاش اللي هي النص كيلو دي على صينيتين، بلاش نخليهم صينيه واحده عشان ما تبقاش عاليه. وهنا هقول ست يعني المراه العامله اعملي صينيه وشيليها في الفريزر، اعملي صينيه وشيليها في الفريزر، تقومي لما يكون عندك ضيوف او انت جايه من الشغل تعبانه طلعي وسخني. يعني نفس الصينيه دي اللي انا بعملها ما تزوديش عن 6 ورقات، 6 ورقات كفايه، 6 تحت و6 فوق بعد الخليط اهي كده. وبعدين بحط كل الطبقات، ما يهمكيش بس مهم ادهنيها كويس، حتى لو اتقطعت الورقه مش مشكله اهي. المهم اللي يهمني في الموضوع انك بس ما تسيبيش حتت مش مدهونه. شيليها في الديب فريزر بس متغطيه طبعا، عشان هنا التكييف السمنه جمدت، لكن المفروض حضرتك بتسخني السمنه يعني ما تبقاش جامده كده، هي معكساني شويه في الفرش عشان بس التكييف عالي فايه بتمسك في الورق. انا المفروض اسيح السمنه على النار. انا هقوم 6 ورقات كفايه قوي، 6 ورقات كده كفايه عشان الحشوه تبقى اكتر. لا علشان ما تبقاش طبقات الجلاش كتير، لما بتبقى طبقات كتير ممكن ما تستويش من جوه. هنا بقى جه الدور بتاع الحشوه بتاعتي اهي كده. ادي الحشوه وهضيف معاها، شايفين حضراتكم ادي الحشوه اهي، بفردها. دي خلطتنا الجميله، الفراخ على الكزبره الخضراء على البقدونس على 4 بيضات مع السمنه والبصل والثوم. الحقيقه انها وجبه يعني متكامله، يا ريت بس جنبها طبق سلطه وهي كده تبقى رائعه. وفيها النشويات طبعا، فيها الجلاش ايوه كده. هنضيف بقى معاهم كده السوداني، او لو حضرتك عايزه هو بيدي لها طعم رائع. يعني بجد من غير السوداني بيبقى طعمها. وهم بيحطوا لها سوداني، هم بيحطوا لها لوز بالامانه. وبعدين مش بيعملوا اللبناني كل حاجه عندهم بالصنوبر. صنوبر يظهر احنا الدول العربيه كلها اهو. حضراتكم شايفين الخليط اهو، ادي الخلطه وادي الحقيقه هي طعمها رائع. انا بنصحكم تجربوه بجد، وتغيير عن الجلاش العادي اللي احنا متعودين بنعمله. هنرجع بقى حوالي برضو 6 طبقات تانيين اهي كده بالسمنه السايحه. شفت بقى هي السمنه علشان جامده من التكييف، بس المفروض انت حضرتك هتكوني مسيحه اهي. كفايه قوي. بنسقيها حاجه؟ لا خالص، لا والله بتدخل كده ما بنسقيهاش مثلا بشوربه ولا تسقيها ولا اي حاجه، بتطلع زي الفل. وتجربيها يعني. انا نفسي بس لما نجربها، وخصوصا الاولاد هيحبوها قوي قوي. لا انا هاخد حته دلوقتي. يا نهار ابيض. فجرب انا نص ساعه في المطبخ عشان اعمل جلاش. هو احلى حاجه ان احنا بنقضي معظم حياتنا في المطبخ ونطلع احلى اكل. ادي كده ال6 طبقات بتاعتي. بدهن الوش كويس بالسمنه وبدخلها في فرن. الفرن بقى عايزاه يكون متوسط الحراره، بس يكون ولع قبلها بحوالي 10 دقائق علشان تبقى الدرجه على حوالي 180. ناخد المنديل كده نمسح اي حروف من هنا عشان ما ادخلها الفرن ما تتحرقش مني. طيب ده شكلها كده. ما ينفعش ادخلها بقى، لازم كنت لسه بقول ما ينفعش ندخلها كده، لازم اقطعها لانها لو نشفت انا مش هعرف اقطعها، فبقطعها كده 8 اجزاء وبندخلها على درجه حراره حوالي 180. تقعد حوالي قد ايه، مثلا 30 دقيقه على درجه حراره هاديه او اقل من كده. اول ما حضرتك حسب درجه حراره الفرن بتاعك لما تلاقي الوش احمر وبندخلها بيديني الشكل النهائي اللي هو ده كده. طبعا علشان العين بتاكل قبل الفم انا حاطه معاهم فلفل الوان. دي الطبقه اللي فوق اللي هي اتدهنت سمنه واحمرت. ممكن قوي ان حضرتك قبل ما تطلعيها تولعي الشوايه هتديكي اللون الذهبي الجميل ده. وده مجموعه فلفل الوان. انا على فكره قصدي احطها زينه يعني تزيين للطبق، بس في نفس الوقت هي بتتاكل. يعني انا باكل الفلفل الالوان ده معاها كنوع من السلطه برضه. ف يعني نقول بألف هنا وشفا، جربوه ان شاء الله يعجبكم.